حمام لا تون ترى ونك كتمني، اوف حمام لا تون ترى ونك كتمني، حمام عذبتني بونتك وانا خفي يا حمام. اقول لك ابوي فاهي. ها ابويا قول. هذه في رحمة روح امك الحنينه. اي. حلبتنا جاموسات؟ لا. مريت عنا خلاص شفتي؟ لا. هاي شفت قاعد؟ لا. لا ابويا ظليتك يمي شنو قاعد؟ بس انت ليش تصيح؟ ابويا من ضيم اصيح. من ضيمك؟ اي ابويا. كانت ما ادري. خير. ظالم مكلم لي بالدوابات النخلات. هاولك. الحليب. هاولك. دهن الحور. هاولك. انت ما ادري من الساعة عمتي ام سعيدون خير. جابت لنا علاقة هالكبرها تارستها ترس قيمر عرب تركي هذا اللي يذوب بالحليق. ايه. والقاله. ايه. وجبنه الولد وزبادي. شلون زبادي؟ تنقص قص. هو هذا الولد لو بخير يا ابو انه من هناك. ها. خايف شوف قيمرتنا حالاتي ترد الروح، خايف روبتنا ترد الروح، خايف تهم العظوم. بس انت شو اسوي لك؟ انت مال قاعد. اي بس انت ما ادري. انت مال ولد ما اشوف مداكم الارشيش. بس انت ما تدري. خير. ما قرروا الموازنة. اقول لك نسولف على الموازنة، نسولف على جاموسه ومداكم وذا الخلفة هاي. والله مخلص التنكه ولا مخلفك. ويا وانت شنو الراضي علي؟ كل شيء ما ترضى علي. خايب كذا كذا سعيدون، خايب منا، خايب راح تدهرنا. خايب كذا، خايب صدق صدق سعيدون راح تدهر الوادم. خايب صدق. سخم الله وجهك سعيدون، سخم الله وجهك. سويتم خالكم. يا ابويا سعيدون. بعد عيني خلدون. شوف خالي وجه اصفر كنا سايبه، يمكن بانفلونزا الطيور. شوف الله حط عليك بعيني. لا لا ما ظل الصبح لا. شوف وجه اصفر سعيدون. ديش داشتك هاي، ديش داشتك. شو اللي غرب ديش داشتك؟ ترى راح تموت تموت. ايه ترى راح تموت خالي. ولك هاي البطل شنو؟ البطل. دعوه بالبطل طلع روحك اقول لك خالي. هذا البطل انحرقك انحرقك بيه. اي لازم انحرقك، تدري ليش؟ ليش؟ لان انت راح تعد الوادم خالي، لازم تخلص منك. بس عينك تاكل لحم. وكل شو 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 سعيدون؟ جاي عليك ما يحترم المكان. ولك الفاهي انت تحكي على العلج صار لك 4 سنين كل ما سويت الخالي ولا حلبت الدوابات، هي مال علوج. راح يموت خالنا، راح يموت. اي راح يموت. ايه شكو خماكش. خالي بيك انفلونزا الطيور، انت هاي عدنك ذن طيورك. هذا الفاهي قرقشني كاظلكم بطل بنزين وخاصين الجو وتقرور هالدجاجه المسكينة. انتم لوين تظلون تصدقون بالدعايات؟ لا وز الطيور عم ذولا ما عندهم شغل وعمل انه بس يخربطون وضع هذا البلد، يرجعونا نحو الهاوية، نحو الصفر. يوميا طلع لك شغله، موتوا الزراعة، موتوا الصناعة، واليوم رجعوا وين؟ بالثروه الحيوانية يدمرونها. وذولا في شغلتهم على مود المادة، ذولا يسوون لك دعاية مال فيروس ويصنعون له علاج، وانت ما تقدر ان تشتري علاج لان انت راح تخاف من هالشغلة. هذول كذب، ماكو فلاونزا طيور وفدوى للطيور. وخلنا نشيل، وخلنا نشيل. اوفيه يا ريحة طيورنا وبلدنا الطيب وفدوى زراعتنا وفدوى لهالوطن هذا. بلد بس تسمع الدعاية رقص رقص وياها.